أهلا وسهلا بيكم. ندخل في الموضوع على طول. اللي انتوا سامعينه ده النشيد الوطني للدولة اللي هنتكلم عنها الحلقة. ما تيجوا نشوف ايه هي الدولة. يا اهلا وسهلا بيكم في لبنان. وكالعاده في الايام دي قبل ما نبدا الحلقه خلونا نعرفكم اخر اخبار الكورونا هناك. لبنان لحد وقت تصوير الحلقه دي اعداد المصابين هناك تخطت حاجز ال 15000، وللاسف الاعداد بتزيد بسرعه قوي. ربنا يا رب يحفظ جميع البلاد ويرفع عنا الوباء ده قريب ان شاء الله. وتحيه من القلب لكل الشعب اللبناني، ربنا يا رب يرفع عنكم الغمه ده قريب ان شاء الله. رجع لبنان احسن من الاول بكتير. وزي ما عودناكم عشان ما نطولش عليكم يلا بينا نبدا الحلقه مع علم الدوله. العلم اللبناني عباره عن مستطيل طوله ضعف عرضه، وبيتكون من اللونين الاحمر والابيض، والمستطيل الابيض عرضه ضعف عرض المستطيلين الحمر. اللون الاحمر ده بيعبر عن دماء الشهداء اللي ضحوا من اجل الاستقلال في سنه 1943، واللون الابيض ده بيرمز لبياض الثلج اللي دايما بيكون متراكم على جبال لبنان، هو رمز للنقاء والصفاء والسلام. اما بالنسبه للشجره اللي موجوده في وسط العلم فدي شجره اسمها شجره الارز، واختاروها بالتحديد لانها شجره مشهوره جدا في لبنان، وهي شجره دايمه الخضره وبتنمو بسرعه، وهي من الشجر المعمر بتعيش لاكثر من 1000 سنه. في بعض الشجر بيوصل طولها لاكثر من 40 متر. اسمها العلمي المشهور سيدروس، ورسموها على العلم على شكل مثلث عشان ترمز الى جبال لبنان، وهي رمز للخلود والصمود والعراقه. حلو قوي. عاوزين نعرف بقى لبنان موجوده فين على الخريطه بالظبط. لبنان هي دوله عربيه موجوده في منطقه الشرق الاوسط، في موقع مميز مطل على البحر الابيض المتوسط، وهي من الدول الساحليه. اما بالنسبه لحدودها فهي مع سوريا من جهه الشمال والشرق، وحدودها الجنوبيه مع فلسطين، والحدود الغربيه مع الاطلاله الجميله على البحر الابيض المتوسط. تمام، عرفنا مكان على الخريطه. ليه بقى لبنان اتسمت بالاسم ده؟ لبنان موجود فيها سلسله جبال ممتده على الساحل الشرقي للبحر الابيض المتوسط. طول سلسله الجبال دي 160 كيلو متر. عربيات حاجه صعبه، مش عارفين نصور، بنتعب علشانكم يا جماعه. يلا الحمد لله. واصل كلمه لبنان بيرجع لكذا احتمال. الاحتمال الاول ان كلمه لبنان مشتقه من كلمه لبن، والكلمه دي معناها اللون الابيض او الابيض، وده بسبب التلج اللي بيكون موجود دايما على قمم الجبال. الاحتمال الثاني بقى انه لما حصل الاستعمار الفرنسي في سنه 1920 كانت لبنان متقسمه لمدن كتيره جدا. جت فرنسا ضمت كل المدن الكتيره دي، ومنها المدن الساحليه وسلاسل الجبال ومناطق الشمال، وسمت كل ده كله على بعضه كده لبنان الكبير. وبعد الاستقلال في سنه 1943 اتغير اسمها للجمهوريه اللبنانيه. وفي احتمالات ثانيه كتير بس دول اكتر اتنين مشهورين. لبنان بقى ليها تاريخ طويل جدا لالاف السنين، اكتر من 7000 سنه، يمكن زي عندنا كده في مصر واكتر شويه. ورغم انها دوله صغيره بس مر عليها حضارات كتيره جدا زي الفينيقيين والرومان والاشوريين والفرس والروم وغيرهم كتير. اعلى نقطه في لبنان موجوده في سلاسل الجبال، ودي ارتفاعها اكتر من 3000 متر، والمنطقه دي اسمها القرنه السوداء. ولبنان مشهوره بالانهار، فيها اكتر من 15 نهر كلهم بينبعوا من جبال لبنان، وده سبب من الاسباب اللي بيخلي جبال لبنان لها اهميه كبيره جدا في لبنان. نتكلم بقى عن اشهر الاماكن السياحيه. لبنان من الدول اللي بتجمع بين التاريخ والحضاره والطبيعه، وفيها البحار والسهول والوديان والجبال، وتاريخ الحضارات اللي مر عليه اكتر من 7000 سنه. نبدا مع اول مكان وهي العاصمه بيروت، ودي مشهوره بلقب باريس الشرق، وده لان فيها كل المراكز التجاريه المشهوره واشهر الاماكن السياحيه ومراكز الاسواق لاشهر الماركات العالميه. ومن الحاجات المميزه جدا في بيروت انها اتبنت واتعمرت بعد ما اتدمرت اكتر من 5 مرات على مدار التاريخ، وان شاء الله بيروت ترجع تتعمر تاني وترجع احسن من اول. واكتر الاماكن المشهوره في
في بيروت هي منطقه مشهوره جدا، وهي منطقه الروشه اللي فيها صخره الروشه. دي موجوده في غرب شاطئ بيروت، وهي من اشهر المعالم السياحيه واللي اتصور عندها افلام سينمائيه كتيره جدا. والصخره دي لها تاريخ طويل جدا، واتسمت بالاسم ده في فتره الاحتلال الفرنسي، لان معنى كلمه الروشه يعني الصخره. بيوصل ارتفاع الصخره دي ل 70 متر، واتكونت بالشكل ده بسبب الزلازل اللي كانت بتضرب بالجزر في لبنان في القرن ال13. ما بقاش من الجزر دي الا حاجات بسيطه منهم الصخره دي. المكان الثاني وهو شلال بلعه او شلال بعتارد زي ما بيسموه هناك، وده عباره عن منظر طبيعي ومعلم سياحي مشهور جدا في مدينه بلعه، بيرجع تاريخه لاكثر من 160 مليون سنه، واتكون على مدار العصور عن طريق نحت الميه في الصخور. ونتيجه للنحت المستمر ده اتكون 3 جسور، حفره بيوصل عمقها ل 255 متر. ومن المدن المشهوره واللي بتعتبر العاصمه الثانيه بعد بيروت هي مدينه طرابلس، ودي مدينه سياحيه وساحليه من الطراز الاول، هي واحده من اهم المراكز التجاريه الهامه. مدينه طرابلس بتعتبر مصدر رزق كبير للدوله كلها. ومن اشهر المساجد الموجوده هناك في طرابلس، وهو يعتبر اكبر مسجد في لبنان، هو المسجد المنصور الكبير. وده مسجد ليه تاريخ قديم جدا، اتاسس سنه 1314، بيوصل مساحته ل 3000 متر مربع تقريبا. والمسجد مميز جدا بالنقوش الاسلاميه القديمه وجمال الفن الاسلامي القديم. واخر مكان معانا هي مدينه بعلبك ومعبد جوبيتر، ودي مدينه تاريخيه عريقه جدا، كانت المكان اللي بيتقابل فيه الطرق البريه للقوافل التجاريه على مر العصور. والرومان قعدوا اكتر من 200 سنه فيها يبنوا المعابد الضخمه، واللي اشهرهم معبد جوبيتر، معروف برضه باسم زيوس. والمعبد لسه موجود لحد النهارده، اكتشفوه سنه 1930 فوق اعلى قمه جبل. والناس اللي حابه تعرف اماكن اكتر في لبنان هنسيب لكم اشهر الاماكن تحت في اللينكات. نتكلم بقى عن المواصلات. المطار الوحيد في لبنان هو مطار رفيق الحريري في العاصمه بيروت. وبالنسبه للاتوبيسات فما فيش شركه اتوبيسات معينه بتخدم المطار مخصوص، بس في ميكروباصات بتكون موجوده بره المطار، دول بتشاوروا لهم يوقفوا لكم على طول، وعاده بيكون لهم ابيض. اما بالنسبه للتاكسي فالاجره المتعارف عليها من وسط المطار للعاصمه بيروت 20 دولار، وممكن تحجزوا تاكسي عن طريق الفندق اللي انتوا نازلين فيه، او تحجزوا تاكسي قبل السفر وبيكون سعره نفس سعر التاكسي العادي، او ممكن تستخدموا اوبر اسهل واسرع. والتاكسي في لبنان معروف بالعربيات المرسيدس والنمر الحمراء. والتاكسي في لبنان مفيش فيه عداد، فلازم تتفقوا على الاجره لانها بتتحدد على حسب المكان اللي هتروحوه مش المسافه. اما بقى بالنسبه لخطوط الاتوبيسات فلبنان بلد مساحتها صغيره، وممكن تلفها كلها بالاتوبيس من شمالها لجنوبها في ساعات قليله جدا. وخطوط الاتوبيسات ملهاش مواعيد محدده وثابته، بس المواعيد الرسميه هي من 7 الصبح ل 8 بالليل. وسعر التذكره جوه بيروت 1 دولار، اما بره العاصمه فبتختلف حسب المكان. ولبنان فيها حاجه مميزه بقى، انها بتسمح للاجانب انهم يسوقوا برخصه بلدهم ومش محتاجين رخصه دوليه، بس بشرط ان الرخصه يكون عدى عليها سنتين وتكون مكتوبه باللغه الانجليزيه. فده هيكون حل كويس للناس اللي حابه تاجر سياره. ولبنان فيها 5 شركات لتاجير السيارات، والاسعار بتختلف حسب نوع السياره، بتوصل لاسعار من 10 ل 50 دولار في اليوم الواحد تقريبا. نيجي بقى للسكن. طبعا حلم اي حد انه يقعد في مكان يكون مليان بالمناظر الطبيعيه الخلابه ومناظر الجبال اللي بيتراكم عليها التلج وبتكون منظر جميل جدا. وفي كذا مدينه اشهرهم مدينتين بيوفروا الاطلاله الجميله دي. اول مدينه وهي مدينه برمانه، اللي بيميز المدينه دي انها مرتفعه عن سطح البحر 750 متر وبعيده عن العاصمه بيروت 20 كيلو متر بس. والمدينه الثانيه طبعا هي العاصمه بيروت، لانها مطله على الشاطئ، والمدينه دي متوفر فيها كل الخدمات، وهي مدينه حيويه جدا. وموجود فيها اشهر شوارع بيروت، وهو شارع الحمراء اللي موجود فيه اشهر المطاعم ومراكز الاسواق واشهر المراكز التجاريه. وهنسيب لكم تحت في اللينكات افضل المناطق والاسعار للسكن. ووصلنا لاخر حاجه وهي الاكل. محبين الاكل هيتبسطوا جدا في لبنان، وده لان الفطار في لبنان بكل بساطه اسمه ترويقه. والاكل اللبناني صحي وبيستخدموا زيت الزيتون، معظم وجباتهم فيها كل انواع الخضار. والمطبخ اللبناني هو عباره عن تاريخ طويل من الحضارات المختلفه، وقريب جدا من بلاد الشام وليه شهره عالميه. ونبدا على طول بقى مع اشهر الوجبات في لبنان، واولهم المناقيش. والمناقيش دي عباره عن الخبز المتغطي بالزعتر والسمسم وزيت الزيتون، ودايما بيكون موجود على الفطار في الترويقه اللبنانيه. ثاني وجبه وهي الفتوش، ودي موجوده تقريبا على اي سفره لبنانيه. والفتوش فيه ما لا يقل عن 5 انواع مختلفه من الخضار. والاصناف دي عباره عن الخس والطماطم والفلفل والخيار والبصل وزيت الزيتون والزعتر، كل ده كده عليه دبس الرمان والعيش المقلي. وطالما قلنا الفتوش يبقى لازم نقول التبوله. والتبوله دي من المقبلات الشهيه، وهي عباره عن سلطه شعبيه مشهوره جدا في لبنان، بتتكون من البقدونس والطماطم والبرغل وزيت الزيتون والليمون واوراق النعناع. والتبوله لها شعبيه كبيره جدا في لبنان، ولها يوم خاص في السنه بيحتفلوا بيه، وهو اول يوم سبت من شهر يوليو. ومن الوجبات المميزه في الغداء اللبناني هي الكبه، وده عباره عن البرغل واللحم المطحون على شكل عجينه، وبعد كده بيكوروه ويحشوه لحمه مفرومه مخلوطه بالمكسرات وانواع الخضار، وبعد كده بيقلوه في الزيت. والكبه لها شعبيه كبيره جدا في لبنان. وعشان نختم معاكم الحلقه بقى فلازم نحلي. جبنا لكم اشهر حلويات اللي لها شعبيه كبيره جدا في لبنان، ودي حلويات مشهوره جدا اسمها حلاوه الجبنه، وليها شعبيه ومنتشره اكتر بالذات في مدينه طرابلس. وهي حلويات من اصل سوري، بس اللبنانيين خدوها وحطوا عليها الطابع بتاعهم، وبيعملوها من زمان جدا. ومكوناتها عباره
عباره عن الجبنه الموتزاريلا والقشطه والنشا والسكر والليمون واللبن ونوع معين من منتجات القمح وهو السميد. وبكده نكون وصلنا لنهايه الحلقه. الناس اللي حابه تعرف اكتر عن لبنان هنسيب لكم كل اللينكات والمصادر تحت الفيديو. وطالما انتوا وصلتوا لحد هنا فانتوا اكيد مشتركين في القناه، والناس اللي مش مشتركه تشترك، والناس اللي مشتركه تفعل الجرس عشان يوصلك الفيديوهات الجديده اول ما تنزل ان شاء الله. نشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله على خير باذن الله في باكستان. سلام.